بغيت نبدل من راسي ونقطع البلية على ود راجلي، ولكن ما قدرتش. خوتي خواتاتي، واقع ليا واحد المشكل مع راجلي، ما قدرتش نعس، انا مبليه وما قدرتش نقطع البلية. حاولت وحاولت، كل مرة كنحاول فيها غير كنمرض راسي. عندنا عكوزتي على غفلة شمت الريحة، هي بقات كتغوت عليه، هو يسحب ليها واش ولا كيكمي. غير مشات جبد معايا الصداع، بقى كيعاير وخبط التليفون على الزجاج ديال ماريو كامل وتهرس. قال لي انا عييت منك، كرهت النهار اللي تزوجتك فيه. قال لي ياه، الناس كتزوج بنات الناس وانا مزوج بقاع. وقال لي ياه، الناس كتموت غير باش تولد، وانتي ما بغيتيش ليا، ونيت ما تصلحيش تكوني ام. حيت déjà قلت ليه انا مؤجلة موضوع الاولاد حتى نقدر نبدل راسي، وقال لي اصلا انا عييت صابر على هذا الشيء. المهم كاع داك الشيء اللي في خاطرو قالوا. دابا انا بقى فيا الحال، mais عنده الحق في داك الشيء كامل اللي قال، حيت حتى انا عييت بهاد العيشة، وكنشوف هو يستاهل واحد احسن مني. انا وياه كنا خدامين مع بعضياتنا، وعلى قبلو حبست الخدمة غير باش حتى واحد ما يهضر عليه، وباش نبدل حياتي ونبدا حياة نقية من جديد، mais ما قدرتش. وملي ناض الصداع خرج ورجع معطل، نعس في بيت اخر، وحنا موالفين واخا نكونوا خاصمين كينعس في بلاصتو. ما قدرتش ننعس بكثرة التفكير، حتى انا ما باغياش هاد الحالة. لكي يصلك كل جديد وكل مشكل ديروا متابعه.